معكم كيكة تركية غزالة. كنحتاج 2 البيضات، نديرهم هنا يطربوا مع السنيده. سر النجاح الكيك دائما. غادي نخليهم يطربوا شي شويه ونرجع معكم. من بعد من كيولي هكا كيولي الخليط بيض، عاد كنبداو نزيدو شي لاخر. نزيد الزيت من كاس معمر، وبيان سور غنزيد كاس ديال الحليب حتى هويا معمر. غادي نحك فيها شي شويه ديال الحامض، نحك شي شويه ديال الحامض باش تجي النكهه ديال زوينه. كيكه دائما ملي كديري فيها مزاز ديال الحامض كتجي غزاله. اكبر ودابا غادي نزيدو الدقيق، 2 كيسان ديال الدقيق. دابا غادي ندير الدقيق نغربلو، نفعل لكم شي شويه تشوفوا هنايا كي راه كتشوفوا معايا كنغربل الدقيق. وغادي ندير نزيد خماره وحده حتى كنغربلها باش ما تبقاش ليا مكوره. اي انسويت غنديرها هنايا تخدم شي شويه. دابا غادي ناخذ المول ديالي وغادي ناخذ هاد البابي اللي كنديرو باش ما كتشطش ليا الكيكه في الفم، وغادي نخوي الكيكه ديالي هنا. دابا غادي نمشي نجيب لا كريم اللي كنت صاوبت معاكم. الباتيسير اللي كنت صايبت معاكم غادي نحاول نديرها هنا.
هنايا. ومن بعد غادي ناخذ التفاح اللي عندي وغادي نزوق به. حاولنا هكا ندخلها هنا، جربوها غادي تعجبكم، راه كتجي غزاله. كنتمنى تكونوا شفتوا الطريقه. هنا باقي التفاح شويه هنا صافي. ودابا غادي نديرها في الفران، ومن تخرج ان شاء الله نرجع معكم تشوفوها كيفاش جات، نديروا معها اللمسات الاخيره. وها هي كيكتي من بعد ما خرجت من الفران، ودابا غادي نحطها في طبق التقديم ونرجع معكم.